دا ما ویلو نه کړم سره تورن یو دې خیر ما ویلو ما جونتوب کې خال لګولې وي اوسو کې مدرس اوسو اوس کې روانه وګل غاوم دي او مسلمانان چې کافر کوي ابي سره مرګري وي په جنگ کې نو بیا پاړه وځي شي د مخ نه وي نه وځي چې استوارو هر یو خال ممنوع دی بالکل ممنوع دی خالنار سے تو رانجا چول دندا سره غول سردندا تو سړی ونم رانجا چوي رانجا مواچ نه مقتول مرجو خیر قاتل مرجو خیر دیت او قصاص والا ها دا کدی کی دیت په عاقله و نه دی پر عمل کې شافعي سے پر نو قاتل مرجو په خپل مرګ مرجو ارڅ کی خبره ده بالکل چې پنځم چې د پنځو دیت په وکړه روزي باندې څه کړه کفاره نه قرآن حکیم کې نشته پکې ورپسې شاه وما كان مرتجنا ورغم ان تبين اقائم في الاسلام والجاهليه وقال القران وابو هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم ان الكريم من كريم النبي صلى مخي واقع ذکر کړه دومره جهالتو چې پرې دومره به جنبه خاوله ولو سکاو مين جو سره وته نه کاوه کوئی چې په بربند به توافق نه کاوه ډېر شي دي د قرآن حکیم د آیت کی پورا ذکر دی ها یو څه په یو په باندې او کولی چې نه بات ها کریم الله وعلى عن النبي صلى الله عليه وسلم انا نعم في مقالي ومن قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا عمر قال حدثني عمر بن مراد سعيد بن جبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال لما نزلوا بمسيرتنا قليلا جاء النبي صلى الله عليه وسلم الى بيان يكفي بن ابي بن فرج وخالد قد استحدث ان كان حديث النبي صلى الله عليه وسلم سعيد بن جبير عن جابر قال على القول فيواجه مثلا جاء النبي صلى الله عليه وسلم قبائل يا بني فهرين يا بني فلان ګور رسول نکونو ته نسبتونه کیږي ها وبه قال حدثنا ابو جمال قال حدثنا ابو سنان جامع النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا بني عبد الله من الله من الله يا بني عبد المطلب يترون من الله يا محمد بن عون يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نزدې نسبت کوي بني عبد مناف کې لري ته نسبت وکړه يا فاطمه بنت محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله الله لا اعلم لكم ان الله كان تراجي ما لنا يكون وتصفى ابن ابراهيم ابن تفضل موضع فجلهم ومن قال حدثنا سليمان بن حرب نسبت ابن اخت نسبت قوم تقول شيء ده مولا نسبت قوم تقول شيء عن مكان رضي الله تعالى عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال انكم احد الرجال مقابلا الا نفسنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم في كتابه منهم اولاد حبشان درجي کو ها وإني قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا من تعرفين عن الجامع عن وزارة رضي الله تعالى عنها وأن أبا بكر كتب عليه وأحتاج لسنين يعني يمينا وقال ينشر الدفع ثانية وصلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم تقدم بيده فتح الله وغفره وكشف النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم يا بابا كيف إنه كان أخينا أيام عليكم تلك أيام بنا وقال قال النبي صلى الله عليه وسلم وأن أنظر إلى خالدكم يرون كلمة الفضل ومغفره فقال النبي صلى الله عليه وسلم محمد بن عشرة أيام من الأمر ومن أحب أن لا يصبنا ده التمييز شو يعني الفضاء البدل مناسبة تبع وبه قال حدثنا عثمان بن بشر قال حدثنا والنسب خيال ساتل بس عمل نكول
یا سبب د کنزل د نسب وګرځي ها عن هشام بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال استاذن حسن النبي صلى الله عليه وسلم في جابر الشركين قال كيف في نصري قال فقال حسن لا أصلنا جميع مرسلا كما تسلم شهر من الراجل قال لي قال الحق وسبح حسن عند عائشة فقالت لا تسبه كيف كان لك من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فليس من الملة حتى إذا نصحواتها ونقضي سيدنا شابته نفخت دفاع کول دفع کول ویږي چې دفاع ورکړي ویلا او اروي بدنام کې راوي نسب کې عیب او باندې او خپل ځان اخلاص کې ها فما جاء في أسماء رسول الله صلى الله عليه وسلم قول الله تعالى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقوله محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في كذلك أخرج كفرهم فسروا فاستوى على سقيات الزراعة ليجد بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا بالصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وبه قال حدثني مالك بن نصر قال حدثني إمام مالك من بعد اسمه أحمد شابتي عن محمد بن إسماعيل بن أبي بكر بن مصنع عظيم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد وأحمد أنا محمد صلى الله عليه وسلم وأحمد صلى الله عليه وسلم وأنا الماهي صلى الله عليه وسلم الذي يوم الله به الكبرى وأنا الحاشر صلى الله عليه وسلم الذي يحشر الناس يحشر الناس على قدمي وأنا العاقل لخاتم النبي من هذا صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يصف الله عن القريش بسرعه نقل القريش كنزل وعا دي محمد نبي محمد كل معنا لك صاحب الشر هذه مقابله کې دې ذکر کوم دي مذمت کرده شده ندی بده محمد صلی مزمم وی ده مزمم غدا سداسي مزمم غدا سداسي وی خدای سي معنا وای يشتمون مزمما ويلعنون مزمما وانا محمد صلى الله عليه وسلم مزمم طریقې کړل مزمم نه ده محمد وی زمان نو خدای دې دې کارګلو نه ځای الله اکبر شباب وخاتم النبيين وإن قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا سليم بن حيان قال حدثنا سليم بن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل يوم الأنبياء كمثل الجمالات كما فأحسن حاجة وغير الذين تبعوا الناس يقولون ويكذبون ويقولون لا يعمل أيوة فقط لا حضور فات ذاك أشوا بل ذي فكني تجي من الله غلامان بس فكي ورطان ها يا أحمد نور كابلي فكي ورطان بل ذي اشتري تطول بيلدينگ پورا شوه اور بده وإن قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سعيد بن جابر عن عبد الله بن دينار قال إن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن مثل يوم مثل الأنبياء كمثل يوم قاتل كمثل رجل من أبي فأمنه وأشمله إلى مولى ابن إسرائيل فجعل الناس يكفرون به ويتعجبون له يقولون هل له جاءت هذه النبي فقال قال النبي قال خاتم النبيين وقال وفاة النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا عبد الله بن قال حدثنا إسحاق بن هشام عن معاوية ما تقول مسلمة الكذاب چراغ نبی علیہ السلام مذاکرات کو حضور پاک کے دلیل نو مختصر نبوت سے دلیل ها دا پیغمبر نه د حضور پاک نه پس بل پیغمبر وي نو بیا په پای کې دلیل پیدا کړو دلیل څه ولې بل پیغمبر څه دی نه دې دلیل څه ضرورت بس څه خبره وتاوله وی ما اقا قوم چې تا کې لیدلې دي چې په کې مې ورته باندې یاد تشي لن تعدوا قدر الله فلما اتباع نقل الله يعجل ولا بل حالات او استقبل عباسين وارد دا څنګه غوړ کېدل دي او دا د خطيب الانصار من تفريق ثابت باقي خبرې بدیل سره وکړه اس دلیل ته نه مو چې تا نه بوت دلیل ستاسو نه دلیل د څه دا نه دی دا ګوري مضبوطه خبره دا نه دی اصل عنسی انا بوت دعوه pero que de la vino te jihad la hoye pero Allah وته دا نو چې لاول خو کوله کله واقعي رښتیا دې پیغمبر دا نه نه دلیل څه وایي یان دې ورونه خیر خلاص ابا دې خدمت کړو دا څنګه خدایا سجا هم کړ هغه خپل د مسلمه الکذاب سر په جګړه
هغه سپیری پسیم په زرګاو خلک زموږ پیغمبر او مسلمه الکذاب پسیم د دنیا خلک او قوم ته خو چې سوي در پسې کې هغه چې څوک د خدای دعوه نه کوي ګنې مخلوق تیار ناشته وایي چې په خبره جګړه جوړه شو په دنیا لخر سجاح کړل د دنیا لخر د مسلمه سره اخره کې مذاکرات د دوړو د لخرو په منځ کې خیمه خاطه کړه سجاح هم را له مسلمه را دوړو مذاکرات وکړ او بیا مذاکرات 1 to 1 یروتل به بس خبر خلاص شو څنګه شو یو بل سره یو دی څه خلاص پیغمبر په نکاح وانه وشي په خاطر امت یو دنه به تلا رضا تر غرو زوالي دا ټوکه تقالید پیغمبر نه خلق جوړي دا ټوکه تقالید مضحکه او دا عقیده ده د دلیل بدغوا پرون چې تاسو په څه په خبره یو سړی بل ته وایي چې د پیغمبر سره دلیل دی بل پیغمبر ستاسو نشته او دلیل څه ټول کفر دی ستانه بل پیغمبر درته کار نشته ستانه دلیل د وختو ضرورت دی ورپسې عن عائشة رضي الله تعالى عنها وأن النبي صلى الله عليه وسلم وهو ثلاثة سنين وقال الشيخ أحسن سعيد بن مسيب مثله فأقول النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا حفص وقال حدثنا سفيان رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم في زوجه فقال لي أمرك كيف تسأل النبي صلى الله عليه وسلم قال سمني ولا تسأل بكنيتي وبه قال حدثنا محمد بن سعيد قال أسمع محمد بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال سمني ولا تسأل بكنيتي شبه الكتابة وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا عن ابن سيرين قال سمعت ابا هريره رضي الله تعالى عنه ان يقول كلام النبي صلى الله عليه وسلم تسمى به ولا تسمى بكنيته وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم عن ابراهيم بن عمرو بن قال رايت الثاني والثالث بن هجره ابن عبد الله والتسعين وجلد معتدلا فقال على ابن محمد يومه لا يرد الا بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ان كانت ذهبت اليه فقال يا رسول الله ان اتينا اوصي يا رسول الله قال بدعاني فوقت من الوجه د دې مخکې سره مناسبت نشته او صرف دومره وکړو چې د مکتوبات بل ترجمه الباب بدلو باب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم بركه الصحابي بدعائه والبشيشة وبه قال حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا حرمان بن علي قال حدثنا ابن يزيد قال ذهبت في قالته الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله ان نفسي وجعل فمن على دول عن بالملائكه وتوسل افترك به وثم قال تبعني على ذلك هذا اللي بينت بين ذكر المجلس على موضعنا انا فجر المجلس فلا تاتي عليه وقال ابراهيم بن محمد بن اسماعيل بن حجر قال تفصيل من بين السبعه وقال النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا رز او زير يعني زير تانه بٹن زير يري مقدم کی اگے حجلا دولة تموي در کی تموي عن عمر بن سعيد بن ابي بكر عن ابن عمر بن عبد الله بن حارث قال كنا ابو بكر رضي الله تعالى عنه على رأس رسول الله في قال حسنا الى ومن تجي حسن حضرت ابو بكر حضرت حسن بأبي قسمنا لحق أبيه أبي تابع قسمنا قسم بغير الله وما بإذا تسييلا شبيه بالنبي صلى الله عليه وسلم لا شبيه بعلي وعلي يضحك خندل فشار وكان إذا ما تزيدون قدر وكدون احترام وكرام وبه قال حدثنا أحمد بن يوسف قال حدثنا قال حدثنا عن جابر عن أبي حميدة رضي الله تعالى عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقتل وبه قال حدثنا أحمد بن علي قال حدثنا قال حدثنا سعيد بن أبي بكر قال رأيت رضي الله تعالى عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم كان حسن علي يسلم كل جماعة تكبر قال كان أرجو يا حسين یو کاته د عمر لا ولا او چې ورغه د لمن نه کلک ونه وي د مال پلا د منبر نه کوشه خپل پلا په منبر کې کوشه هغه وشت او یو واقعي ولا چې دا ساده پلا منبر نبی رسول الله واقعي کې دا ساده پلا منبر او دا چا ته بچي ویلي دا چا راوړي سره برابر ښه یو دخل به ماشوم دی غیر نه چې سړی هوږي کله چې لمسول چاره لګي
ورفتيشا قد شمت أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم جاءت الخلوة الثالثة فقل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثني إبراهيم بن إسحاق عن والد بن أبي حيبة السؤالي وأبي قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بين من تحت شمس السلطان أنا فقكرا وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثنا حديث بن عثمان عن وكان عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه انه صاحب النبي صلى الله عليه وسلم رايت النبي صلى الله عليه وسلم كان شيخا قال كان في عن قصه الذي جاء وبه قال حدثنا يحيى بن كثير قال حدثني عن خالد عن سعيد بن ابي كان وجاء عبد الرحمن قال سمعت عن عبد الله رضي الله تعالى عنه ان ياتيك النبي صلى الله عليه وسلم قال كان على هو ليران والا شيء من الجدول والجماهير اليوم البخاري اليوم صاحب 40 جي لكن كثر على الفريا زمانه فترة وحي ويري في الجماعة وكذين أتكامدا أرجع أحسن أندازة لقول اليوم ما دخل بيه ده خوشبوية ده وجه نصر الشيء ده بس يا ده مر الزمان ده وجهنا يا ذاتي سرانجي شباب وليس لهذا وليس لذلك حتى ولا لسبيل فاعتبر الله لا أحسن أحسن فما بمن كان وبما كان وترفع الله ولسبيل الشعب البيضاء وبه ما حدثنا أحمد بن زيد أبواتنا قال حدثنا أحمد بن قال حدثنا إبراهيم بن يوسف عن أبيه عن أبي إسحاق قال رضي الله تعالى عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها وأحسن كل ما وليس لسبيل الله ولا للتسليم وبه ما حدثنا قال حدثنا ما قال رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم إنما كان يقول في وقت الليل وبه ما حدثنا عبد الله قال حدثنا كما النبي عن إسرائيل عز رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم مرفوعا وعيدا ما بين المنكبين له شعر له شحم زي رأيته كحلة على الشيء فأحسن منه وقال يسلم النبي إسحاق عملي إلى منكبيه وبه قال حدثنا قال حدثنا مسير أبي إسحاق والسبيعي قال بين قراءة رضي الله تعالى عنه كان وجه النبي صلى الله عليه وسلم فشيء قال له وبه قال حدثنا حسن بن منصور أبو علي قال حدثنا حجاج بن محمد أعوي بالمسيرين قال حدثنا عائشة عن الحسن قال رضي الله تعالى عنه قال فرز رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثنا لك وتأثر صلى الله عليه وسلم وأخرجني وبين يديه عزة وقال شوف صالحين يعملون به أبي بكيف قال كان تمر ويطلب من ورائهم ما سبحان الله فلم يأخذ يديه فيصحن بأوجههم قال فأخذت به وتأخذها وقال فإذا جاء من الناس أو بدأوا ورنا يحوي أو أطيب رائحة مسك ونبذ مناسبة الله إذا رسول الله وجه تسر ولكن مشكلة زيادة في شميل كولها. وبه قال حدثنا عبد الله قال أخبرني يسوع قال حدثنا عبد الله وعبد الله قال عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم وكان مصطفى للنبي مناسبة واقعة الشباب. يقام في مكان كبير يقام كل يوم وكان في ذلك القرآن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبد الله قال حدثنا ابن جريج قال ابن عمر رضي الله تعالى عنها وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم مدرون القرآن وجهه فقال حدثني كما لزي مستعمل أحد مع نفسه قال حدثنا نفسه من بعضه. وبه قال حدثنا يحيى بن كثير قال حدثنا الإسرائيلي بن عن ابن شام بن عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب عن عبد الله بن كعب رضي الله اليوم تعالى ما يكذب الله تعالى عنه يحدث عن يتكلم عن تبوك فلما سلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبلغ وجهه من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سئل فلا وجهه وكان مسكت الصلاة وكنا نعرف ذلك اليوم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو بكر بن الرحمن عن سعيد بن مقبول عن ابن رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يخير كل بني آدم فقال حتى كنت الإنسان الذي كنت منه. وبه قال حدثنا يحيى بن كثير قال حدثنا إبراهيم عن بلال قال فنبي الله بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلم شعره وكان يسلم يمسنا رؤوس وكان عن يسلم رؤوسه وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت ومواصل أهل الكلام ولا يقال في شيء حتى كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه. وبه قال عن ابي حمزه بن عبد الله بن مسعود عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ولا تفهم وكان يقول يقيس مع خلق لا وبه قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال اخبرنا عن ابن جميع وروى بين عائشه رضي الله تعالى عنها وعنها قالت معاويه
رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذا إكراما ولا يكون اسم فإن كان اسما كان بعد النبي وما إذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أن تنتهى رسول الله ويكتب من الله بها وبه قال حدثنا سليمان قال حدثنا محمد بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قامت الحرير من الرجال أن يكتب النبي صلى الله عليه وسلم ولا تجد عليها خطوة أو أجل أو عارف النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعد عن قتادة عن عبد الله بن عمر عن أبي سعيد أبي عمر عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم على الحياة من عطاء الكثير وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن مالك قال حدثنا قرطبي وذكر شيئا أولى في وجهه وبه قال حدثنا عبد بن جابر قال من الشوكاني عن أبي حاتم عن ابن رضي الله تعالى عنه قال ما عبد النبي صلى الله عليه وسلم عن قبره إذا تخاف إذا تركه وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جعفر بن مبارك عن جعفر بن ربيعة عن جعفر بن مالك بن مالك بن وحيد بن الأسدي قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج بين يديه حتى لا يشتري فلا حدثنا عباس وقال ويوم يشتري وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يزيد بن قال حدثنا سعيد بن قدامة أن أنس رضي الله تعالى عنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقبل إليه شيء نور رفعه بيقول أرجت لأقول إحسابها فإنه كان يقول إليه حتى يرى يضيقه وقال وقال عن النبي صلى الله عليه وسلم وأيضا من يضيقه وبه قال حدثنا حسن بن صباح قال حدثنا محمد بن سلمة قال حدثنا مالك بن يوم وليد قال يطعن بن أبي جهل وذكر عن أبيه قال ذكرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم بأفتح يكوبة وكان بحاجته فخرج إلى مكان بصلاة فما ذكر فأخذ يصلي وبه السنة صلى الله عليه وسلم يأخذون بمحمد صلى الله عليه وسلم وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر إلى وجه ساقيه فنزل لا يسلم وصلى ركعتين والعبد ركعتين يمر بين يديه الحمار والمرأة وبه قال حدثنا حسن بن صباح قال حدثنا سفيان قال حدثنا سفيان قال بن يعقوب عن رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يحدث حديثا يعظم العبد وقال حدثني سعيد بن قال انه قال اخبرني عروه بن زبير عن عائشه رضي الله تعالى عنها انها قالت على يوم جاء رجل الى جاء حجتي او يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمع فقام قال عن ابيات الحديث ولو ادركته لما ادرك عليه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم زرزر ولك زرزر شيء ويا وكان النبي صلى الله عليه وسلم وإني ولا مكانه لو سعيد بين عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك عن سعيد بن مسعود عن ابي حازم بن ثابت بن الرحمن انه كان عائشه رضي الله تعالى عنها وكيف كانت صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال فقال ما كان يدرك رمضان ولا تبني لا يزال سنه من سنه الله كانت تتبع على سنه وكلهن ثم يصلي على ثلاثة أجر عن سنه وكلهن ثم يصلي ثلاثة فقضي يصلي الله قبل أن تدرك قال وعنه ولا ينام وبه قال حدثنا قال حدثني عن كما عن جرير بن عبد الله بن ابي نمر قال حدثنا ذاك رضي الله تعالى عنه من حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم ينزل من بعد جابر بن نمر حتى يحييه وهو من كلمه فقال اول من يهم فقال اولكم وخيركم فقال خذوهم فكان في الثلاثه حتى جاء الجابر فيما يراقبه هو النبي حتى جاءوا قبل الصلاه ولا يقال وكذا كلام يا ولا تنام كلكم فتولاه جبريل ثم عرج به الى السماء تولاه جبريل ثم عرج به الى السماء والبطيشة بسم الله الرحمن الرحيم او معجزات علامات النبوة تبنم كينا لدى معجزات جدا في غنبر او خبر ذهن سوا جواب معجزة وتولي وي اعجاز مأخوذ عاجزتي مخلوق تأتيان مثل اولا في غنبر مصادري خالقا للعادت یا د پیغمبر د منشا مطابق دا مخکې ساتل شي بیا تعویل شریعت کې معجزه په اختیار د پیغمبر کې نه الله چې وړي ساده لري نو نه غواړي نه ساده لري کله الله القا خلق کوي او مولانا سے بلې او مبتدا نبوت دې کې عقل لدخل نشتا دام د الله په خوخه دي الله يعلم حيث يجعل الرسالة تغرق المعجزات دليل أحمد سيدي والفتيشة وبه قال حدثنا أبو وليد قال حدثنا أبو المنذر قال حدثنا إمام المحسنين رضي الله تعالى عنه أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسير صلى الجليل وكذا إذا كانت وجهه تبني على رسول صلى الله عليه وسلم فكان أول من يتبني عن يوم بدر وكان لا يدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يستيقظ فاستيقظ عمر فقعد أبو بكر عند رأسه فجعل يكبره بالتكبيرات وين دې کې عمر مخ کې پاسه
فبلا مقبل ليلة التعريس في النبي عليه السلام والمحكي فاسد هذا الخبر أجدا واقع أجدا واقع فجعل يكبر ويرفع صوته حتى استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم فنزل وصلى بنا الغداة فاعتذر رجل من القوم لم يصلي معنا فلم ينزل وقال يا فلان ما يمنعك أن تصلي معنا قال أصابت الجنابة فأمره أن يتيمم بالسعيد ثم صلى وجعلنا رجال رسول في ركوب بين يديه لمقرر كرما ركوب جمع راكب دخل جمع راكب يا ركوب مقت مخجول فقد عطشنا عطشا شديدا فبينما هم نحن نسير إذا نحن بامرأة صادلة رجليها بين مزادتين تجي رجلها في توبوه دعاء مشكونا فقلنا لها أين الماء قالت إنه لماء قلنا كم بين أهلك وبين الماء قالت يوم وليلة وقلنا انطلقي دلتك مخي كتير شبيدي إذا يو شواروز تقوبة دي دينا لدي إذا شي أهلي نزديو كذا إذا شي نزديو فقلنا انطلقي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال وما رسول الله ومن أغا قادر أنك فقل اختيار ماسي مغرابة النبي عليه السلام لا فحدثت بمثل الذي حدثتنا غير أنها حدثت أنها مؤتمة مؤتمة في جنة ستبيلكي ذات الإحسان آمن من رسول يتيمانا هذا كل جسد ثلاثة ونوي فأمر بما زاد فيها ومصعف الغزلاوين ستيل غزلا أغا سخشولي سروي أغا يو وطفل يو ورش يو بطبابي وشربنا إتاسا 40 رجلا حتى ربينا وملأناهم دك كل قربة معنا وإداوة غير أنه لم نسب غيرا ويتكادوا أو لا مشك داسي ولك جمخنا فشلي جدا دكوالنا ثم قال هاتوا ما عندكم فجمعنا من الكسر روحي لدولي والتمر حتى أتت أهلا فقال بقيت أسحر الناس أو هو نبي كما زعموا فهذا الله ذلك الترمذ للقوم بتلك المرأة فأسلمت وأسلموا لست بها مسلمان شبيه وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي علي عن سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه وأنه قال أوتي النبي صلى الله عليه وسلم بإناء وهو في الزورة ووضع يده في الإناء وجعل الماء ينبع من بين أصابعه فتوضأ القوم قال قتادة قلت لأنس كم كنتم قال 300 أو زهاء 300 تقريبا 300 شابه وإن قال حدثنا الله بن رب العالمين كان كتاب يأتي ذلك بتوحيد عن ذلك الله تعالى عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما الناس نظروا فأن يجدوا في حقوق رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الشيء فقالنا أن يتولوا من خلال ما ينبع من تحت بين أصابع لا يو رواية كده تجد الرسول وبخور كده لا نستحى من تحت أصابعه من بين أصابعه كلام دينا دي جلوتون مياس كراوة تلي وربطيشا أولهم إلى آخرهم شابه دي جميعا كل كم كانوا هذا الزمان فبلغوا به فلحظنا والإسلام فلحظنا فواتيه ومسلم فلحظنا مختلف مواقيدها ثلاثية وثلاثيات وثلاثات مختلف أسباب لهم عن سلم بن أبي جعفر عن ذلك بن عبد الله رضي الله تعالى عنه من فلحظنا المسيح والسيد والنبي صلى الله عليه وسلم البصر والآن فجمعنا ويجب وبلغ فيه ولا معجزة فيها قالوا إن أجرنا ولا ولا نشوف إلى ما يديك قولا يدوم كما قلت بنا وما يسوق إلى طبيعي كأسا يوجد لنا ولا نقول كل كم كنتم قال كنا نحتاج إلى كما كنا حمد لنا جميعا وبه قال حدثنا الله وبه قال حدثنا مالك بن إسلام قال حدثنا إسرائيل عن الإسلام عن إبراهيم رضي الله تعالى عنه قال حدثنا يوجد لنا Allah jadi ada cuma terpilih awalan suara selalu sudah pasa ada dari hazard kali وقصات بيعمل لله سوما apa mau dia modam فجلس النبي صلى الله عليه وسلم بعد ما يحمد ووجد ومكثنا ذلك ثم سمعنا عن سرنا ورسلنا في كتابنا wapas kawan
واپس کول دا سارو دا ګذرنا ایتم صدر وای خپل معنا ده او یو سړی خپل مقصد پوره کړي نه واپس کیږي له پرشتہ دار وای شو ورپسې اشاره فقلت عليه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قلنا قال فتوفيت عنه فقلنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وكل محصل يقول وصلت بأهله وكتجربت وكذا فقال رسول الله فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ويسألنا ما نصيب فقال الله ورسوله ما فقالوا فقال لي رسول الله فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه بيئة وحكم ما عندك فتفيدان فقلت يا صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت كنت وحضرت بعد ما ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله ان يقول ثم قال اذا يعبد فاذن فقال حتى تبعوا ثم قال اذا يعبد فاذن فقال حتى تبعوا ثم قال اذا يعبد فاذن فقال حتى تبعوا ثم قال اذا يعبد فاذن ومسلم وجبوا ومسلمون أو كما قال رجلا وفيه قال حدثنا محمد بن سلمة قال حدثنا أحمد الزبيري قال حدثنا إبراهيم عن إبراهيم عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كنا نعبد الأيام خير برار او تردونها تخفيفا وما نرسل بالآيات إلا تخفيفا ولدين قسم دچا کافر مسلمان نشو یا دچا په اعتقاد کې لږ فرق راغی یا یو مسلمان د دینه بس ګډ وډ شو نو ګورې تباہی ده تاسو پیګه ولې فخوانی امتونه ټول د معجزات او د وجنه غرق شوی د ناصر صالح علیه السلام وغیرہ بیان وغیرہ كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك فلما أخبر رسول فقدر الإيمان فجاءوا بنا كثيرا فإن فأخرجوا بأننا إلهي كما قال حين عرفتم للمبارك ورسول الله وإن كتب إسماعيل ومن بين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد كنا نتواصل في حتى عنه ويؤجوبه وبه قال حدثنا أبو عمي قال حدثنا زكريا قال حدثنا عنه قال حدثني جابر رضي الله تعالى عنه أنه على مقول وعليه قد أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقضينا بذلك علينا يوم التنبيه كما يوجد نفسه ولكنه ما يوجد سنين عليه فسلكنا لكي لا يحن عليه ولا فيحكم شاحب بين يديه فيحكم عليه فيعطم على ثم يجلس عليه فلا ينزل قومه شديده وفتيه مثل ما قام وبه قال حدثنا مصدر قال حدثنا مصدر عن أبيه قال حدثنا أبو عثمان أنه حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكر عن أصحاب الصدر كانوا لا شكر عن النبي صلى الله عليه وسلم فمن كان عنده طعام الاثنين فليحدث بثلاثة ومن كان عنده رحمة فليحدث بخمس أو بثالث أو كما قال وإذا ما كان الشهر ثلاثة من النبي صلى الله عليه وسلم عنه أبو بكر ثلاثة فقال هو أنا وأبي وأمي ولا أدري قال أحسن بلد وقال بيتنا وبين بيتنا حادث إذا ما ذكرت ذكر من السبيع خدمتين ما له بالفوق لمها وإذا قد تبنى عند النبي صلى الله عليه وسلم فولد حتى فلما جاء فمن فلد حتى ما شاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء بعد ما أخذ من الذي ما شاء الله فأنه إذا كنا حضرتك ما حضرتك من أضيافك وضيفك فلا أعطيهم قال أبو حديث الشارع فقال عليهم فلهم على أنتم فلا أتوا عليهم وسلم فجزاهم الله وقال لكم وقال بعد هذه ويكثر فديكم دخل الفال الاستماعي كسات لاس فريسات أبوز فريسات دا کرامت شو دا ابو بکر او دا شریعت آیت چې کرامت د ولی موجوده د پیغمبر دا نه چې صادق پته و چې صادق شو چې دا پیغمبر من به حق من دا دین من شابته مع كل غير أنه أكثر مما قبل
مع كل نفس ما يأمر وأنه قال يأكل منه بأسوأه كما قال وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا محمد بن عبد الله كما قال ويوجه إليه شوف فقال يا رسول الله هل لك الله ان يسلم امر الله يسير فقد يجب العمل عنه وان اصلا على مثل الزجاج فهذا في يريح ما شاء الصحابه ثم ارسلت السماء اعطيها فاخرجنا كل ما اخذنا من اجلنا فلم نكن مبتلئا بمخلوقات فقام الى ذلك الشيء وشان سبين وباران شروطه او غزالين غزا جمل رسول الله مش مرادنا اسمان خلي دوريه خلي شابه تقدم لي يوسف الله يحيى وتقدم ثم قال حوالي ما لا يفعل وقت حديث الله على من كان يسلم وبه قال حسن الحمد لله اذا كيدر الى مدينه اكليس تاج بيت كافر ويزو مدينه بكبر اسماء كاري درهم قال فما يجد متكلم وقال حسن الله قال يا ابو عمي قال لا يفعل الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول الى ذلك فلا تقدر من تحول الى محمد الفاتحه وقال عبد الحميد أبنا وقال وقال قال معاذنا أن تكفي هذا وهو يعني يعني وروان عن علي وقال عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا عن عبدنا واحد قال سمعت أبي عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم يوم الجمعة إلى شجرة أو نخلة شجرة وقع إلى جذع شجرة هيدو لغوا فقالت امرأة من الأنصار أو رجل شك راوینا دي خبر راجح را چلاقه وتویل عائشة صاريا نومه يا رسول الله لا نجعل لك منبرا قال شئتم فجعل له منبرا فلما كان يوم الجمعة دفع المنبر رواتب وصواحة النخل مناسبة يا سبيل ثم نزل النبي صلى الله عليه وسلم فضمها إليه فإنه أني نسودي أرى ما شمت شك تولي شيء قال راوي كانت تبكي على ما كانت تبكي من ذكرها عندها فما نذكرها ذكر خدا منبرنا موضوع فرقنا رواه الصحابه والجمهور سنينوري دا قرب د وجهنا بعد را قرب د بعد د وجهنا دا جري شروع وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني يحيى بن سليمان بن بلال يحيى بن سعيد قال اخبرني حفص بن عبد الله بن انس بن مالك انه سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه يقول كان المسجد مسقوفا على جذوع فكانوا من نخل فقال النبي صلى الله عليه وسلم اذا قدروا يقوموا الى جذع منها فلما صنع له برم تنير اولاد استني على جذوع التنير استني بيجي كان بيلر امد تنوي فلما صنع له المنبر فكان عليه سمع فسمعنا لذلك الجذع صوتا كصوت الاشار التماشون پشان او اشار دا ارجع خپل تعبیر کړی لکه بلار به اوخه چې څوک څنګه کې په بچی یریږي چې دا بچی ته مې ضرر نه لري چې وایي پر بچی ارجع خپل تعبیر کړی او یادا چې رومبه کله اشار کو او چې به تلا څوک قلاره وې ماشوم پشان بیا جلار وکړه پر بچی اشار حتى جاء النبي صلى الله عليه وسلم ويتكلم وبه قال حدثنا محمد بن سعيد قال حدثنا ابراهيم عن شعبان عن شعبان قال رضي الله تعالى عنه عنكم يحصل حديث النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد قال وحدثني به قال حدثنا محمد عن شعبان عن سليمان قال ابن مروان حدثنا عن زيد بن رضي الله تعالى عنه قال عليكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد يحفظ حفظ يحفظ شبا انا احفظ ما قال هذه من الذين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في يعني وما يجاني فقال ولسنا وكفر هذا والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر على ليس هذه ولكن الذين يؤمنون بالله كموجب عن يقال يعني المؤمن لا أصل بين هذه بين وبين هذا الأمر لا يفشن بويوا لا معجزة شوا شهادة عمر في إشارة دي قال يذكر الله يذكر الله ويذكر قال ذلك أمر ذلك فقال فكنا علم عمر أن ما قال نعمنا أن المؤمن الذي حقق محل الذي عليه فإن الله أمرنا نصرا وأمرنا نصرا فقال الإمام قال وبه قال حسنا ومن قال قال حسنا ومن عن جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم تأخذ عثمان شهادة أخير وقت في الخوان ووالد عمر نفس قولي لي جر شوروش كده روح فقالات على آخرة جاء رفلقنا ليتنو أغلو السوشوا شابتي حتى تقاتل قوما يعلم إن شاء الله حتى تقاتل إلى مناسبة باب واضحة شابا أقول المسجد مسلم قد لوكي على وجوه من جانب وتجدون من خيرنا كان مدور قبلها حتى يبقى ونسمع فيها وفي ذلك والإسلام والإسلام لا يحدث ما لا يعني يحب إليه يعني كله إسلام يقال وفيه قال حدثنا يقول زمان مبلغ إيمان إذا أهل مال تسمى رسول الله بارك الله أو ده صحابي من خبر لا تحاسب
ايش دينه؟ ها؟ لا سلك البتيش. قال حدثنا عبد الله بن عمر بن عمرو بن علي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم بعد حتى القاتل من والإيمان إلى كان في شيء ويش فالظلمات على العين وكان وجوه من مجال مخلق ورجع من مكان لهم غير مرضي عن عبد الرزاق وبه قال حدثنا علي بن ابي قال حدثنا سفيان قال قال كان قد قال بين ابو هريره رضي الله تعالى عنه فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم فينا لم اكن بسنين احدث ان يحدث به كثير من يقول وقال هذا الذي بين يديه هو الذين زياد بالشينو حرص فريد زياد ما تحديث مني الزين زياد في إن بلا مذكر كم حرصه بل وقت من دون حرص نوهم تقاتلون قوم يعلمون وهذا وقوم وهذا للأحباب أو لا بحر ميدان من الصحراء دخل كيت مرادي ليش بدأ جهاد فيه وقال عربنا بحر أهل البارد دام الصحراء خلق الميدان خلق البانديسيان بنا وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا جرير بن حرب قال يقول حدثنا عبد الله رضي الله تعالى عنه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بين يديه ساعتين وقال ان صلى ينزل من الجهل وقال ان صلى عن وجوه من الجنه وتقول وبه قال حدثنا حكم بن ابي قال من قال الجرير قال ويسال قاضي ان عبد الله بن عمر يقول تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول وقال اليهود تسلط عليهم يا مسلم هذا يهودي ولا يفكرون وبه قال حدثنا خليل قال حدثنا عن جابر بن سعيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يأتي من الإسلام يوم فيقال له أنتم من مسجد الرسول يقول نعم ويقول عن كل يوم فيقال له أنتم من سجد من سجد الرسول يقول نعم ويقول لهم وبه قال حدثنا محمد بن خلقنا سعيد بن أنا وكيل خلقنا وكيل مخيف عن عزيز حاكم رضي الله تعالى عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان فتكا الإنسان ثم جاء أخر فتكا الإنسان سريه فقال أتي يا من هل رأيت الكلام ثم أنا ثم بإسمانها قال إنسان في كحية الأخرين هي موجودة من الزمان إذا سيأتي حدث وتكون في قبل تتنبع أحدا من الله وثم يكون فيما بيني وبين نفسي فأين دعاء بين الذين لا طيب التفضيل الفخور بل كريم بقارون يعني فساد في مراد وإن كانت في حياتنا تفتحنا كل ذكرى كل ذكرى ورمزي هذا ما بيوقع يا الذكرى مهم في حياتنا لا يمرد لا يمرد من في الكافي لا يمكن أن يكون يأكل منهم فليس عن يأكل منهم ولا يمكن أن يوم يقام يوم يقول من يقول له ولم أقرأ إليك رسولا ويبشر يقول من يقول له هو أفضل من عليك فيقول لا يقول إليه إذا جهنم ويقول إذا جهنم على في يوم الذي يقول يقول له لا يجد جمال وما لا يجد كما يقول في ما يوجد على في أبى سفر دول بدون سفر يقول هيرين توافق تعبير ولا تحافظ أو ذلك إسراء ابن هرمز أغم يفقله للذلك ذلك الشيء بمن انتتحكونه ذلك إسراء ابن هرمز أو إنتما نرتشوى لا نرضبوه كما قال هو القاسم يخرج من أكفه شابده وبين نخر الإيقار قال حدثنا القاسم على من صبره بالجسر قال حدثنا أبو جهل قال حدثنا محمد بن كريم قال حدثنا قاسم يقول الله تعالى عنه قال سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا سعيد بن شرحبيل قال حدثنا سعيد أن يسر على بن عمرو بن عمرو رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا من تقول على أن يحل السلام عليه فقال إني قرأت ما نجد عليكم والله من أول وإذا أمر إلى حجر وإني قد وصيت مقالة ذلك يضرني والله ما قال والله ما أمر من جهني عن كل ولكن أخاف سلامة فيها وإني قد حدثنا قد حدثنا إبراهيم عن الدنيا وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم من ذلك فقال صلى الله عليه وسلم إني أرى الفتنة فوجدنا أن يكون من واقع القدر وبه قال حدثنا أبو إسماعيل قال سعيد بن زيد قال أخبرني ورسول الله عن سيدنا أبي بكر تحدثتهم أنهما حديث الكتاب فكان حدثنا عن زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها وعن النبي صلى الله عليه وسلم فجعل يقول لا إله إلا الله ويل للعالم بمثال فيقتل كل حد من الناس يعلم ما كان مثل هذا والفتيشة وبين التبريها فقالت لهم وقلت يا رسول الله أنا من وفيها صالحا قال عن إذا تدرس كنت والحواني الزوجية حدثتني قال حدثتني هندو بنت الحاج عن مثلا قالت كيف النبي صلى الله عليه وسلم قال سبحان الله ماذا أقول من هذا اليوم هذه أمور كشف إلها
هغه موجوده شو وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا مالك بن ابي سلمة ابن الماجشون عن عبد الرحمن بن ابي سلمة عن ابي عبد الكبري رضي الله تعالى عنه قال اني ارى اريد ان اولد فاصبح واسعا معها روحان هغه بیماری په دې کې وبېږي هغه سره وباره شي ټول ساوي بشي اليوم النبي صلى الله عليه وسلم يقول يأتي على الناس كما يقول کوئی شابه فيقال المسلمين وبها تعالى السلام على الشيء ينكر به من الكريم وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم قال حدثنا ابراهيم وصالح في كذا استاذ غرفه الشعب تقريبا يومان هذا شابه يعني عن ابن المسيب رضي الله عنه عبد الرحمن الرحمن رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التعبير في هذا من الشباب فلما ما شاء الله إذا من وذاتي بوتقول يعني بلد تتحقق خارج وزننا بولي بكيان أو على ما يعيده وعليه بشأن على حسن قبط عبد الرحمن لعوز مثل زبان هذه اللحظة الشباب عبد الرحمن بن مبين في بلاد أفضل عن مبين بن معيز بن حديث الذي هذا إلى على وجهه في نظرة ثلاثة من قال فاستعلم وتعالى ماله وبه قال حدثنا محمد بن سليم قال ثلاثة كان يعمل عن زيد وهي عن الحديث مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تقول عدد الأمور من تستكبرونها قال يا رسول الله ما تعمل قال تعبد من حق الذي عليك ما دام يصلون لا نقبل الحق وعلى وبه قال حدثنا محمد بن سليم ويلي مناسبة الشباب قال حدثنا ابو معين اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا ابو محمد قال حدثنا شعبة التريعي عن ابي ذر عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد الناس عن رحيم قال قالوا ما تعمل لو اننا نقول قال محمود حدثنا ابو ذر سلمنا وقال بكي يعني قال سنوك قال حدثنا احمد بن محمد بن قال حدثنا ابو بن يحيى بن سعيد وابي القريشية في بني عباس عمدة خلق يا ظالمان بادشاهان تتغير كذا عن يمينه قال حدثنا عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه يقول لي من صالح المسلم صلى الله عليه وسلم يقول الا تمت عليه بشيء من قريش فقال ابو بكر ان عن مسلم يوم الإسلام والإسلام وبه قال حدثنا الشيخ بن موسى قال حدثنا وليد قال حدثني ابن جابر قال حدثني ابو بن عبيد الله بن حضرمي قال حدثنا ابو الوليد قال انه سمع حذيفه بن الإمام رضي الله تعالى عنه يقول كان الناس يسالون رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انا عمل الشيخ مسلم من ذات لقد مزالت أولادي جلد من بعض شبع فقد علي يريد يقول يا رسول الله إن أقول في ذلك الله وسلم فجاء الله يا رسول فهل هذا الذي سلم قال نعم قلت هل هذا ذلك من سلم قال نعم وفي زمن قل يا رب إذا قد والوالي فيسبوك وجود وشيطني لا بفجيبي نعم القوم يقول يا غير كل ما السنن بدعات والظلمات وكذب اليوم وتمكن كل تعلم منهم بعضهم يا بشرية ترى موافق بعض بسبب عليها فهل من ذلك من ذلك الناس دعوتهم على الصلاة ثانيا فأبواب الجنة جهنم لكن guna-guna وجه خلق تاريخ dari mana jawab إليها قذفوه فيها और के बेगुर्दीर सबब दहोत karena sebabnya itu berbentuk orientasi Facebook berbandingnya ke mal haram sud والدنيا رسول الله يمكنكم لنا مسلمان يتكلمون بأمثلة فقط من ذلك قال تلزم جماعة المسلمين وإمامهم قلت وإن لم تكن جماعة إمامنا قال فاعتبر بالجزء الفرقة كلها دعها وقت عليك بأنفسكم خاصة فلن تعود بأسل شيء حتى يدرك وتعالى ذلك شبابين قال حدثنا محمد بن سعيد قال حدثني احمد بن سعيد قال حدثني ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال لا اعلم عن خير وتعلم بالشهر لأن مراد جنازة يعني أغلب جنازة لأن أسباب الشر بتزاد ترتاح وبه قال حدثنا حدث بن عبد قال حدثنا ابن قال حدثنا ابن صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد يوم دين لبل دين لم ينزل يوم الوزن وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن قال حدثنا عن ابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لا تقل مسافه حتى تصل الميت ان تكون يوم صلى الله عليه وسلم حتى يوم الرجال كذب الشيء ثلاثه كلهم يوم انه رسول الله في امانات فتحها وعلى قبل الزيادة وبه قال حدثنا ابن مالك قال حدثنا ابن قال حدثنا ابن الرحمن ان فاطمه رضي الله تعالى عنها قال لما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هو يشرك ويحسن اتاه طويل الامه ببشر وقال يا رسول الله فقال هو يسلم ومن يعبد الى نامه فقد كنت وخسرت الى مقام فقال يا رسول الله اذن فيه ابي وحده فقال له مجاز كذا مخاطبه بالجهان يصير أحدكم صلاته مع ذلك وقيامه مع كلمة يقول له لا يجوز في ذلك يبوي
او مرین لاندې عمل به پینی ایمان به پینی ها او بالکل د ایمان خبر دا خبره ټول چې خدای دې په ایمان لا څنګه اوس پنه تا دا هغه پټه چې اوس پنه د تړلې باندې باندې نه ها چې انرژي تا باندې باندې نه او وزر او تقدس سبي حالانکه د خېټه نه وروتي فرض تنه څه سره په دار کې په دې باندې قسمه ترمز بتي او خبرې به قرآن کې ستر د ایمان په دیني نه مطلب د ایمان او دا د خوارج وروته من فرقه من الناس علي معاويه اسلامي نو کې ویلي کړه د عمرو بن العاص او ابو موسی شلبي اختیار ورکړ یعنی حکم الا لله شابه ور جنگي جمل ټول واقع په کې لیکل څنګه ورته تفصیل لیکل جنگي جمل واقعات به خوري کتاب واقعات غزوه جمل د پکې مکمل تفصیلی پکې لیکل راځي او شبهات پکې بس ختم شي او ورسره نور جهادونو هغه تعدادونه او هغه شرکا او خاصه کتاب وکړه څو څنګه لیکل اته جوړه پښته الکه خو شتا نو که چاته پاتې مینه د سره ستړي ها د خپل کتاب مزیدار سره اوساته امام واشهد ان علي بن ابي طالب قال وانه كما ذكر الفضل تقول حتى حرامي بتيو شيئا لا تفريو ها على ناس النبي صلى الله عليه وسلم الذين امروا وبه قال حدثنا محمد بن سعيد قال حدثنا كما يعلم جامع قدما قال بينما ما تقول في نقل قال قال ابي رضي الله تعالى عنه في شيء وركو تكسر معجزه شو فأنا أخذنا ما يحب إليه أن الكرامين إذا حدثكم في وغير ويسكين الحق فلا تقضعوا اليوم لم يدرون يقول يأتي جانب الزمان يقول مقدسة والثاني فهو كحال يقول من سيد وجهه وقام خادوكا دروك وإيمان يقول كل إنسان يقول وبيغمبر بدروك نبي عمر بين قام قلبيها فإنما يجب الإسلام والقرآن خبر الإيمان فإن كتب أجر من قدر يوم القيامة أو أجر لمن يوم القيامة ليس المتعلق بس صلى الله على خير سبيل محمد وعلى الله لا تضحك وضع في الصدر يقول بلا وانا لا تعلم كل مدرس المسلم ويتم حرف اسم رسائل وزيل المحفوظ يا رب بركة المسلم حرام الشيطان برحمتك يا الله أعتبر بروتية دخل أسير ناخذ اسم اعظم الكتاب علم من الكتاب اسم اعظم الكتاب كل شيء كده ولا یو شی چې ځکه باندې به یقیني چې دا څه کوو په او تجربه سره تعلق لري دا ورته دي